السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدروس ديال الاسبوع. وصلنا لاباج 30 31 يعني الصفحه 30 و 31 من الكتاب ديال ميزابرونتيساج اون فرونسي المستوى الثالث. نبداو على بركه الله. اذا دائما في الاخر ديال كنشوفوا حروف في الاسبوع، في الاخر حصه ديال الاسبوع تنشوفوا بحال واحد الريفيزيون، واحد المراجعه ديال كاع الاصوات والحروف اللي شفناها. دونك فوالا je lis et j'écris. lis les syllabes et les mots. voilà les syllabes هما هادو اللي هادو اللي ملونين هكا، وهادو هما لي مو. لي مو هما الكلمات. فوالا نبدا نقرا. غا في chaud, riz, saut, se, si, chi, fut. Je répète, نعاود. غا في chaud, riz, saut, se, si, chi, fut. دابا نقرا لي مو. une robe, une ville, un haricot. قلنا ان هاد اش هادي ما كتقراش ملي تكون بوحديها هكذا. un haricot, le sol, cela, une cerise, facile, un cheval. هنا غنقراو حيت دابا cheval, une tasse. نعاودو مره اخرى وعاودوا قراو معايا. une robe, une ville, un haricot, le sol, cela, une cerise, facile, un cheval, une tasse. Très bien. Donc في هاد الصفحة تزادوا عندنا واحد ليكزيرسيس هو هذا. lis les mots puis colorie celui qui correspond à l'image. غادي نقراو الكلمات وغادي نلونوا. ردوا معايا البال، غادي تلونوا الاسم اللي تيجي مع الصوره. هنا عندنا فيه une robe, une chemise. دونك كيسكو سي؟ شنو هذا اللي هز الفتاة؟ لا في واش une robe ولا une chemise؟ très bien. une robe هو الفستان، chemise هي القميجه هو القميص. très bien. Donc, qu'est-ce que c'est? une vache ou là une olive? Très bien. une olive. زيتون هي une olive. Bravo. une sardine, une salade. تنظن كلشي غيجاوب على هذه صحيحة لأن الوليدات اللي عندي كلهم عرفوها. une sardine. Très bien. une sardine. Bravo. Et qu'est-ce que c'est? une cheminée ou là un chat. Bravo. un chat. une masse ou là une salade. Très bien. une salade. Qu'est-ce que c'est? une vache ou là une valise. valise راه عرفنا. دونك هذه une vache. Très bien. نتوما لونوا كما قلت لكم نتوما غتلونوا هذه حيت انا الا لونتها غتغطي علينا الكتابه. دوك انا غير اثرت عليها باش تبان لكم. نتوما كتلونوا لا كولور اللي عجبتكم، لا كولور اللي بغيتيوها، يعني اللون اللي بغيتوه. du chocolat, une ruche pardon ruche. دونك هذه ماشي شوكولا، هذه une ruche هي الخليه ديال النحل هي ruche. une racine, une limace. فوالا هادي شفناها نيت البارح الحصه ديال البارح. une racine هما جذور. très bien. لي فراز هما الجمل، يعني انا نقراهم كلمه كلمه تبعوا معايا. ce samedi Yassine va au cinéma. ce samedi Yassine va au cinéma. Ce samedi, Yassine va au cinéma. B. Mina habite la rue de la ruche. Mina habite. هاد اش ما كنقراوهاش لا رضي عليكم ما كتقراش. Mina habite la rue de
la ruche. Très bien. C'est il y a. Elle dit il y a. Il y a une olive dans la farine. Il y a une olive dans la farine. Il y a une olive dans la farine. Très bien. Ici, sur le mur, c'est une affiche. Ici, sur le mur, c'est une affiche. C'est une affiche. Ici, sur le mur, c'est une affiche. Donc voilà, كانت هذا هو الجزء الأول تاع لا باج ديال الصفحة. bon. Une ruche, une racine. ما بديش البال اننا ما دورناش عليهم. ما عليناش. دونك ندوزو البارتي الثانيه. هنا البارتي الثانيه فوالا فيها دوك لي فراز نيت خليتهم هنايا. بالنسبه للسؤال 4 اكري لي لتر، هنا فقط غادي نكتبوا وكنحترموا بشحال كنطلعوا بشحال كننزلوا دائما. هنا فقط ليكريتور وردوا البال باش تهتموا بالخط ديالكم حتى هو يكون خط مقاد وزوين وواضح. هنا كوبي اون فراز، هاد لا فراز هادي شاما لا سوريز اي دون لا باسين، غادي نعاودو نكتبوها هنايا بالخط ديال الدفتر. شاما لا سوريز اي دون لا باسين غادي نعاودو نكتبوها هنا. 6 écris ce que tu dictes ton enseignant. هنا فيه ديكتي، هنا الاملاء ديكتي. الاستاذ ولا الاستاذه غادي يديكتيو عليكم، يعني غادي يقولوا لكم كلمات وانتم غادي تكتبوهم هنايا بلا ما تشوفوهم. entoure les mots dictés par ton enseignant. une chatte, samedi, une puce, la farine, facile, le vélo. دونك هاد الكلمات هادو غادي تقراوهم. والاستاذ هادو انشطه ديال لا كلاس ديال وسط القسم، يعني ما غاديش نفيدكم انا هنا، غير انني غنشرح لكم الاسئله. دونك هنا لا ميتريس ولا لو ماتر الاستاذه ديالكم ولا الاستاذ غادي يقول واحد الكلمه وانت غادي تدور عليها، غتشوف شكون هي. مثلا نقول مثلا انايا لا ميتريس غنقول لك اون بوس، انت خصك تقلب على اون بوس فين هي وتدور عليها، ها هي اون بوس. اولا مثلا يقول لكم لو فيلو، انت غتقرا فين هي لو فيلو. فوالا لو فيلو غادي تدور عليها. دونك هذا هو التمرين 7. اكري ان مو دو طون شوا. التمرين رقم 8 اولا السؤال 8 غتكتب اي كلمه من الاختيار ديالك كيف ما بغات تكون. المهم تكتبها بخط يكون واضح وجميل وتكون صحيحه، ما يكونوش فيها لي فوت. هادو هما التمارين اللي كاينين. نتمنى انني نكون شرحتهم مزيان وفهمتوهم. ندوزو للصفحه الاخرى. جو برودوي complète avec les mots utiles suivants. Donc, on a on et a. Il y a des verbes, le verbe avoir. Ali imina. اش غنقولوا on ولا a. مع العلم ان on كتكون ملي تيكونوا بزاف ديال لي بيرسون. علي إيمينا ont un vélo، عندهم un vélo. لاميا a une balle. ليسونسيال سي كو هاد هادي كتكون سينغولي مفرد، ملي تيكون واحد مفرد يا اما شخص واحد ولا حاجه وحده. اون بلوريال كتكون في لو بلوريال بحال ما هكا. بي افيك اي او تقريبا الا قلنا المعنى تقريبا بحال قلنا هادي مع وهادي كتعني الى تقريبا، حيت العربيه ماشي بحال الفرنسيه بزاف. دونك امادو اي كذا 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 امين. ils vont كذا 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 يسين كذا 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 باش كنقولها تلامتي تيضحكوا شويه. دونك امادو اي امين اش غنديروا هنايا؟ قلنا افيك امادو اي افيك يعني معاه. امادو افيك امين ils vont au cinéma. ils vont au cinéma ذهب الى السينما. هاد الى بحال المعنى ديالها هنا، هاد او هادي المعنى ديالها تقريبا بحال الى، وهاد افيك بحال قلنا مع. امادو مع امين مشاو ذهب الى السينما. utilise ces lettres pour écrire des mots.
فوالا عندنا ديما هنايا هاد لي زيكزيرسيس هادو ديجا شفناهم شحال من مره. تيكونوا عندنا الحروف لي لاتر هنايا، وحنا خصنا نصاوبوا منهم لو مو. وكاين هنايا الصوره هي اللي كتعاوننا، حتى الا ما عرفناش الترتيب ديال الحروف الصوره غتعرفنا غتورينا. دونك ان غا تري بيان. اي كيسكو سي ان شا برافو. اي كيسكو سي ونورمالمون هاد الصوره تهضروا على الدقيق، حيت التلاميذ سولوني البارح. هنا راه على الدقيق، هاد الدقيق هو فارين، ماشي هادشي كله، غير هذا هو الدقيق. دو لا فارين، فارين. اون ليماس، ليماس. فوالا ماشي الحلزون كله، وانما غير هذيك اللي تتكون الحلزونه، ماشي القوقعه، الحلزونه. écris deux mots de ton choix. هنا كنكتبوا الكلمات من الاختيار ديالنا. à qui contient la lettre S et un autre qui contient la lettre F. وحده تكون فيها S وحده تكون فيها F. انا كمثال ديك اللي فيها S درت باراسول، اف درت كافي. نتوما عندكم الحريه انكم تختاروا الكلمات اللي عجبتكم، غير وحده غتكون فيها اس وحده غتكون فيها اف. فوالا دونك هذا هو. نتمنى انه يكون واضح واستفدتوا. الا عندكم كما تنقول لكم اي ملاحظه او لا اي حاجه على لا فيديو، نقدر نكون نسيت شي حاجه او لا نقدر نكون هذا، ما عليكم فقط انكم ديروها في التعليق. ومرحبا بكم دائما، ونتمنى انكم تبقاو متابعين وان الفيديوهات ديالي تكونوا كتستافدوا منهم، وتنتمنى ما يكونوش طوال باش تستافدوا في اقل وقت. يلا خليت لكم الراحه هذه الساعه، وتشوفوا فيديو اخرى ان شاء الله.